الجاهزية كلمة جاهزية سورة لازم ما بلون ولا بقبيلة، هو إشارة كلام. أنا كوزير كقائد وجيب أبطال معي، الشعر اللي كان قالوا قابلين، ما قابلين بكتاب تمام، قابلين بالبندق، ولا البندق شايلين قاعدين جايين. انا عبيت حاجه واحد، كون ما انا كضابط كقائد في دعم سريع وانا اسلم نفسي لزول مستنفر كان معي في دعم سريع، مستحيل. الناس اللي كان سيد الرئيس محمد عبد الله، انا خذلني، انا كاوليو سبب خلاني انا اشتريت جيت بكبري بالطريقه الرسمي عشان اثبت وجود انه الناس اللي فضلوا داخل الخرطوم يا هم الاعطال المشتاقين اللي ما لهم. من ثلاثة، أنا إذا كان في ممتلكات ميدان العسكرية، عربات، حمى، مدافع كبار، أنا كان الشعار بتاعي في الخرطوم لهذا الآن كان القيادة بتاعي ما بجيبها. نمرة أربعة، أنا ما عندي اتصال مع قيادة بتاع دعم سريع، وعشان كده أنا قدرت نعود رفعت الناس 10 نفر قطع المركب وجا قتلهم المواطنين، عشان كده فتحت الكوبري بالرجالة. مبروك. رسالة نمرة خمسة، رسالتي للسيد الرئيس، كلامي ده بيوصل له. أنا عندي 1200 فضل داخل الخرطوم، إذا فيه عربات، فيه مدافع، فيه ذخيرة، فيه أسلحة، وأقسم بدين الإيمان كن بكرة كن قلت لك على ما أنا برجع.